قبل ما تستعجل وتشتري الايفون 10s او 10s ماكس لازم تعرف هذه المعلومات عشان اختيارك يكون صحيح وما تتندم ابدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخوكم فيصل السيف. ونعم الايفونات الجديدة وصلت، نتكلم على الايفون 10s ماكس و10s، وما ابغى انسى في هذا الفيديو ايفون 10. ايفون 10 الى الحين بالنسبه لي شخصيا له وجود، وبتعرفوا خلال الفيديو ليش له وجود. تسلسل هذا الفيديو انبوكسن سريع للاثنين اللي موجودين هنا، بعدها حنعرف على طول الخصائص وليش اختار ال 10s ماكس او ال 10 وما افكر في ال 10s. الفرق بين جوال الايفون 10 والايفون 10s يذكرني بنفس الشيء اللي صار هذه السنه بين سامسونج جوالها الاس 9 بلس والاس 8 بلس. كانت الفروق ما هي ضخمة، ما هي كبيرة، فأيضا انعكست على المبيعات، والناس كان عندهم وعي بأنهم ما اشتروا الجوال إلا إذا هم فعليا بحاجة كاميرا أكثر تطورا شوي في وضع السامسونج، أكثر من خاصية كانت شوي متطورة، وعندكم المقارنات والمراجعات في القناة نفسها موجودة. أما هنا أيضا نهاية الفيديو حتلاقوا بالضبط وش الفرق، وأنت احكم، وفر فلوسك، يمكن التوفير هذا يكون بإذن الله في محله. بسم الله. العلبة. اوكي، هذا الايفون الاول والثاني كمان موجود عندكم، كتيبات استيكرات ما زالت موجوده، وهذا اللون الجديد، هذا اللون الذهبي الجديد حطه هنا. وايضا موجود عندكم السماعات، طبعا ما في الوصله شالوها، سلك وشاحن. عشان نوضح شيء من الان، لون الرمادي الغامق المفروض انه شوي مختلف عن اللون الرمادي الغامق حق العام، عن نفسي الاقي نفس الشيء تقريبا. لون الايفون 8 والجولد الجديد، هذا الجولد حق الايفون اكس، وهذا الايفون 8 حق العام، هذا اللون الجديد. الحواف هي الاختلاف الاكبر، الظهر شوي غامق ولكن الحواف هنا ذهبيه جدا وهنا روز. الفرق الوحيد في محتويات الصندوق بين العام والحين بين ال 10 وال 10s هي القطعه الصغيره، الوصله الصغيره حقت السماعه، غير كذا لاحظتوا كل شيء نفسه بالضبط. ورسميا نسخه الاس تحمل تطورات من النسخه العاديه 10 و10s، شفناها زمان 6 6s 5 5s، فالاس هي تطور، والتطور ما هو جدا ضخم. نهاية الفيديو دخلت على موقع ابل ووضحت لكم بالتفصيل وش الاختلافات. انت قيم هذه الاختلافات وشوف بالفعل هل الانسب لك تشتري 10 او 10s ماكس، لانه 10s ماكس هو نجم هذه السنة، هو بالفعل الجوال بسلسلة أبل اللي جاب شيء ما كان موجود قبل. أما ال 10 وال 10s هو تطورات خفيفة، إذا التطورات هذه تعني لك شيء إذن الله يقويك ويبارك لك، إذا ما تعني لك شيء وفر حوالي 1200 إلى 1500 ريال واشتري لك واحد آيفون 10، فالخيار لكم. فالحين خلينا نجنب هذه اثنين نحطهم هنا، أوكي، ونجي للنجم حق السنة ال 10s ماكس. أول جوال يجي من شركة أبل بحجم سلسلة البلس اللي تعودنا عليه، ولكن بشاشة 6.5 إنش. الشاشة هذه بتعطيك إمكانية أكثر على المحتوى، فهتقدر تشاهد محتواك بقدرة أفضل، وحتلاقي إنه عندك المعالج والقدرات اللي موجودة من مسألة التصوير، الكاميرات، تسجيل صوت ستيريو، إمكانيات ال HDR في التصوير والأشياء الأخرى مفيدة لك أكثر. تيجي مسألة هل أنت تحبذ النسخ الكبيرة أو النسخ الصغيرة من الآيفون؟ إذا تناسبك النسخ الكبيرة، إذا كل اللي عليك تسويه إنك تشوف النسخة الجديدة، تتعود على الإيماءات، لأنه البصمة اختفت خلاص، ما في الا انت عن طريق وجهك تفك الجوال. وغير كذا موجود عندك تطورات في الحساسات والاشياء اللي موجوده في الكاميرا اللي ايضا وضحتها في فيديوهات سابقه وموجوده في الروابط تحت. اما مساله انك تنساق وراء انه هذا اصدار جديد اللي هو ال 10s فهو اللي يستاهل انك تبدل ال 10 فيه، شخصيا انصحك لا. ليش؟ لان الرئيس التنفيذي لشركه ابل اللي تصنع الايفونات قال في احد اللقاءات انه احنا نحاول نصنع ايفونات تخدم جميع شرائح المجتمع. كيف؟ الفئة السعرية مناسبة لكل الناس، وعشان كذا في المؤتمر حقهم الأخير قالوا إنه ال8 وين أول لحظة أو ال7 وال8 نزلت أسعارهم، ال7 بلس 8 بلس نزلت أسعارهم، ولكن ما زالوا متاحين في الموقع تقدر تشتريهم. بسوي فيديو آخر يوضح من وين تقدر تشتريهم إذا ما تبغى تشتريهم المتجر الأساسي. في أكثر من مبدأ تقدر تخليه ببالك عشان تقدر تحصل على آيفون بجودة عالية وأيضا سعر جدا مناسب.
الأجهزة اللي هنا اللي هي 10S و 10S Max تجي محملة بنظام iOS 12 مسبقا. طبعا موقع آبل الرسمي يتيح لك انك تقارن بين الأجهزة وتشوف الخصائص حقتهم. فلو جينا وحطينا 10S Max على اليسار، في النص بحط 10S وأحط على اليمين 10 على أساس انهم هذول الاثنين اللي قريبين مرة من بعض. فالاختلافات نبدأ ندور على اختلافات. أول شيء في اللون، أوكي في لون جديد اللي هو الذهبي، هذا اختلاف. بعدين نكمل وأكيد هو المعالج ال A11 Bionic، هذا المعالج القديم. الجديد هو ال A12 Bionic. مسألة مقاومة المويه هي 1 متر، العمق اللي يقدر يتحمله الجوال لمدة نص ساعة، ولكن الجديد ال 10S يتحمل 2 متر. نرجع نكمل وننزل. طبعا هذه أنا سويتها التصوير لما لسه ما كان متوفر. نكمل وننزل ونلاقي إنه أيضا سعة ال 512 هذا شيء جديد تم توفره في ال 10S. نكمل على الشاشة تقريبا نفس الأرقام، خلاص كل الأرقام نفس الشيء. وأيضا نوصل للأبعاد هنلاقي إنه الوزن يختلف 3 جرام أثقل في ال 10S. نرجع نكمل. المقاومة سبق وذكرتها إنه نعم في اختلاف، والمعالج أيضا سبق وذكرته برضو. مسألة النيورال نتوركس اللي هي الشبكات العصبية دي الموجودة في المعالج، المفروض أنه أوامر سريعة هذه حتساعدك على ال AR وما ال AR اللي هي الواقع المعزز والواقع المدمج. الأشياء هذه طبعا هذه على ال A12 حتكون أحسن، فهي على ال 10S حتكون أحسن إذا هذه الأشياء أنت تستخدمها أصلا. نرجع ونكمل ونلاقي البورتريت مود صار فيه هنا تفاصيل كاتبين أنه مع Advanced Bokeh and Depth Control أنه تحكم أفضل في العمق، تقدر تغير العمق، هذا موجود على ال 10S. وبرضو عندكم بدل Auto HDR في الإكس عندكم Smart HDR في نفس ال 10S. صار في تطوير للدايناميك رينج في ناحية تصوير الفيديوهات. ونكمل ونلاقيه في نقطة مهمة. إذا أنت تعرف أن الصوت حق ال 10 تسجيل الصوت جدا رايق وممتاز عندك، يمكن أنت ما لاحظت أنه مونو يعني يسجل من مايك واحد، أما الحين ال 10S يسجل من ميكروفونين يمين يسار فيجي لك الصوت ستيريو يعتبر. هذا اختلاف جدا جيد. هنا برضو نقطة ال HDR، ففي Smart HDR في ال 10S وفي HDR Auto على نفس ال 10. هنلاقي أيضا الدايناميك ذكرناه قبل شوي. نلاقي الإطارات برضو تختلف في الكاميرا الأمامية، فيقدر يصور لك 60 إطار في الثانية الكاميرا الأمامية بدل ما كانت فقط 30 إطار في الثانية. ومن ناحية خصائص الاتصال فكل شيء نفسه بالضبط إلا موضوع الكلاسات المدعومة في شبكة ال LTE. فعندك تلاقي ال LTE Advance مدعوم في الآيفون 10، والآيفون 10S و 10S Max مدعوم فيهم الجيجابايت كلاس LTE، وهذول حسب المشغل. يعني في مشغلين عندهم هذه الخدمات أو هذا النوع من الشبكات، وفي مشغلين ما عندهم هذا النوع. نوصل للبطارية ونلاقي إنه نعم ال 10S يعطيك نص ساعة أكثر من نفس ال 10، بس لما نجي لوقت الكلام المحادثات اللاسلكية هنلاقي إنه 20 ساعة تعطيها ال 10S، بينما ال 10 يعطيك 21 ساعة. طبعا نذكر انه في تفاصيل كثيره عن الشبكه وما شبكه والاشياء زي كذا اذا تعمقت في الموضوع تقنيا. ونكمل الين ما نوصل الى الشريحه. فعندكم في ال 10S موجود الاي سم موجوده، ولكن برضو على حسب الدوله الداعمه للاي سم. حاليا لما سوينا هذا الفيديو فالشريحه المدمجه اللي هي الاي سم مو متوفره مع اي احد من المشغلين في المملكه العربيه السعوديه، وهذه تتميز عن هذه ببعض الاشياء. اذا انت ما تفرق معك الاشياء، ترى هذه تتميز عن هذه انه في وصله سماعه في العلبه هنا، وهذه ارخص بس. ودائما اقول احموا استثماركم بمثلا كفر وايضا غطاء شاشه. فلما تجي تشتري للايفون 10s الكفر بالضبط حق الايفون 10، اجيب كفر ثاني هذا حق موشي على اساس انه حجم نفس البادي حق الكاميرا، برضو طبيعي زي العسل يركب عليه نفس الكفر حق الايفون 10. نذكر خصائص الشاشة اللي موجودة في الايفون 10s Max. فهي شاشة 6.5 انش اول سكرين اوليد ملتي تاتش، هي HDR ديسبلاي، تعتبر شاشة من نوع السوبر ريتنا HD ديسبلاي. موجود عندكم دقة بكسلات حوالي ال 458 بكسل في الانش الواحد. فيها نظام الترو تون ديسبلاي، وايلد كولر ديسبلاي، 3D تاتش موجود فيها، وايضا من ناحيه النتس تقريبا 625 نت. فانت تخيل لما تمسك الايفون 8 بلس او اللي قبلهم اي حجم بلس، المناطق هذه اللي فوق اختفت. هنا هذه ميزه اذا انت مناسب لك حجم الشاشه او تبي شاشه اكبر. اللي يبون شاشه اكبر ايضا ملاحظه، تعرف انه موجود فوق اللي هو يسموها القذله، كثير من نفس مصنعين الجوالات صاروا ياخذوها. ولو تلاحظوا تسويقيا يعني بشكل جدا ذكي، هنا باين انه في قذله، هنا حاطين لك صوره من الحواف على اساس ما تبان عندك القذله، فلا في قذله في نفس الجوال. انت توهم لما تشوف الصوره دي انه ما في قذله في الجوال، تحس انه حواف كامله، هي ابدا مو كذا. وبالفعل هذا ذكاء تسويقي موجود عندهم واحيانا موجود عند غيره. اكمل على موضوع الايسم واوضح انه ترى حاليا الايسم اللي في الايفون مدعومه فقط من بعض المشغلين في 10 دول، يعني حتى امريكا فقط 3 مشغلين اساسيين الكبار هم اللي داعمينها.
ايضا لو انت عندك جوال unlocked يعني محدد على شبكه محدده، هذا الجوال ما حتشتغل الايسم مع اي مشغل ثاني الا اذا الايسم من نفس هذه الشركه. يعني فيرايزن اخذت منهم جوال مربوط على فيرايزن الامريكيه، الايسم لن تعمل الا اذا ايسم حقت فيرايزن. وخاصيه وجود الشريحتين محطوطه تو ستاند باي، يعني انت الجوالين كل الخطين شغالين، كلمت مع واحد اللي يتصل عليك في الرقم الثاني لا بيروح سواء المكالمات الصوتيه او بيعطيه انه الجوال مسكر، اللي هي تقريبا انه الشريحتين تكون على نمط الستاند باي. فهذه هي طريقتها، وانت تضبط اعدادات، فتقول هذا حق شغل، هذا حق عمل. تقدر مثلا تخلي واحده شريحه بيانات، واحده شريحه اتصال، واحده شريحه عمل، واحده شريحه بيت، واحده بيانات، واحده اتصالات عاديه، واحده اللي هي السعوديه، واحده الثانيه وقت السفر، براحتك. ولكن اي سم الشريحه الثانيه اي سم. الشريحتين اللي حقيقيات هذه بتيجي بنسخه اسمها 10R، نصف شهر اكتوبر عام 2018. نتكلم عليها وقتها باذن الله لما نبدا نجربها ونعرف تفاصيلها. وخليك مشترك في القناه اساس لا جاء الوقت ان شاء الله الامور طيبه. اما الحين اتمنى يا رب العالمين اني توفقت انه وضحت لكم الفروقات، وايضا ان شاء الله وفرت عليكم شويه فلوس، وعرفت انه اوجه او اساعد في اختيار الطريق الصحيح مع جوال جديد. واحبتي اذكركم شيء دائما اقوله، اذا انت عندك ال10 اطمر جيل وروح للجيل اللي بيجي، هذا عام 2019. اما الحين ما تسوى عليك الترقيه، على الاقل الفلوس اللي اندفعتها حللها على استثمار يصير 2 بدل سنة واحدة. أما إذا عندك 7 أو 6S أو 8 أو الجوالات القديمة، قيم احتياجاتك. إذا أنت ما تبي البصمة، إذا أنت تبغى كاميرا أحسن، ساعتها يمكن الترقية جاء وقتها. وأيضا لما يجي وقت الترقية عندك 3 خيارات، مو بس خيار واحد أو خيارين. نهاية الفيديو كل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.